السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلين يا أحلى متتبعات في العالم. حبيبتي اليوم جبت لكم واحد الدواء ديال الكحة. بالنسبة لهذا الدواء كيتكون عندي من العسل الحر ومن فلفل أسود أو البزار. حبيباتي كناخدو معلقة صغيرة ديال عسل الحر او عسل نحل طبيعي، وكنديروا شي شويه ديال الفلفل الاسود او البزار. وبالنسبه لهاد العلاج او الدواء، يعني من الاحسن الدراري الصغار اللي من 3 سنين لتحت بلا ما تعطيولهمش، لان غيجيهم حار، ومن 3 سنين الفوق ماشي مشكل، وحتى بالنسبه للناس الكبار. هاد الدواء حبايباتي كما تنقولوا علاج سحري، يعني ديك الساعات سبحانك يا الله كتاكلي الكحه بجهد الله كتمشي، يعني ما كتاخدش معاك يعني كما تنقولوا حتى 10 دقائق. صافي حبيباتي كنحركوا داك الخليط حتى كيتجانسنا داك الفلفل الاسود وكلشي. صافي كنعطيه لبنتي ولا ولدي هكا. ودابا حبيباتي غنشوف معكم واحد علاج اخر. يلا نبداو على بركه الله. حبيباتي عندي الزبده. بالنسبه للوليدات اللي كيضربوا كنبقاو نديروا لهم الثلج كيبقاو يتقصحوا، وخا هكا كتبقى ديك الضربه زرقاء. من الاحسن الولد غير تضرب ولا يتقمش ديك الساعات طليلو في ديك البلاصه الزبده، حتى هي سبحانك يا الله علاج سحري دغيا كتمشي. وكنتمنى والله تجربوهم، وشكرا لكم، وتهلاو في راسكم في شي حاجه اخرى ان شاء الله.